مولاي وسيدي، اجعل سراج باطني من نور اليقين، وزين ظاهري بسمات الصادقين، واشف قبائحي برؤيتي لجميل أوصافك، وتداركني قبل نفوذ القضاء بألطافك، واجعلني يا رب من أهل الرحمة واللين والحلم والبر بمن حولي، واجعل عشرتي لأقرب الناس إلي رحمة وعطاء، ولا تجعلني على أحبتي عبئا وعناء، واحفظ لساني من الكلمة الأليمة، وزين عيني بالنظرة الرحيمة، وارزقني محاسن الأخلاق، وأكرم يدي بسعة الإنفاق، وأصلح لي ما أفسدته أعمالي، يا رغبتي ويا منتهى آمالي.